دالدي شدا دانيكي لما محبوبتي دله لما دستاني قل ترى داني دستاني قل ساري قل سونا دي. ايش تسوي؟ واخريك معود قاعد نصور، انت ما قاعد شوف قاعد اصور. شو هندي صاير؟ ايه، مو اليوم حصير هندي. لا والله. والله اليوم حطلع هندي. شاركك الله عليك شاركك. الفكرة مال اليوم حطلع اني هندي جاي ازور العراق، اسال الناس حول الافلام الهندية قاعد تنعرض بالعراق والمسلسلات، نشوف شنو رده فعلهم وشنو، ونطلب من الناس انه يمثلونا يعني فد فكرة هنديه. شنو رايك، تنجح؟ والله انا قلت تنجح عليهم 1,000,000%، بس خليها علي. تابعونا وشوفوا، اليوم حتضحكون. وراح تعبر عليهم. اقطع حبيبي. وراح تعبر عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك خوي؟ حبيبي، هلا خوي، شلونك؟ على راسي. صح فيك حبيبي حسين. حسين حبيبي، اهلا وسهلا. أهلا وسهلا بيك. اليوم ويانا جلال خان هندي. أهلا بيك حبيبي، شرف بيك على حبيبي. راسي. اريد اسالك سؤال، شنو رايك بالمسلسلات الهندية والافلام الهندية؟ والله المسلسلات الهندية حلوة ودائما نتابعها، ويعني كلش حلوة، يعني مو قدام لو شنو، يعني احنا المسلسلات دائما نتابعها احنا ويا دائما ويا وقت الفراغ مالتنا بالليل وهاي. بي سي بوليود وهاي. ام بي سي بوليوت زي الوان، صحيح. صحيح. يعني المسلسلات كلش حلوة. okay. يعني حلوة فدنا وبيها بس- اشياء حلوة. هسه راح نخلي يسالنا سؤال، ماشي؟ إيه، خليه يسأل. Can ask please. شديرك هالستاني قد شو ما محبوبتي ستاري قل الشاطني. okay، قاعد يحكي عليه على فكرة. يقول لك الفنان الهندي المفضل عندك منو؟ الفنان الهندي اسمه نسيته. هواي اكو ترى مشهورين يعني. هواي، صحيح، اي صحيح، شاروخان. شاروخان. إيه. تعرف شاروخان؟ شاروخان. شوف افلامه؟ نعم. شاروخان، say شاروخان. ازاي؟ كرنزت اون اسم؟ في هندستاني سادة لو قد الصوم ما بيت السالي. موال موال موال، عراق، موال موال عراق سيزن دوم. فاتلي. يقول اذا سالت عن المواويل العراقية. ايه. يقول لك حافظ موال؟ لا والله ما حافظ. ما حافظ؟ تعرف تغني؟ لا، مو صوتي مو حلو، اكذب عليك. كان خليه يغني. خليه. استم قريت موال، قريت موال. موال. عراقي India، عراقي India، عراقي India، okay. ليه هيك؟ say شاروخان، say شاروخان and عامر خان. ها دري هي غاندي هي. چلو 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 چلو، best best. تيني هي محبوب. چلو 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 چلو. زين غني بالعراقي لو شو؟ يما يا. صدقت فيه؟ لا، انا اول شيء شفته يعني من بين علينا شيء ترى ما ادري شنو يعني. هندي. شفنا عبالك. عباله هندي. يعني عبرت عليك. عبرت علي، شنو؟ عبرت علي. عبرت علي. عبرت علي. حبيبي حبيبي انت. السلام عليكم. عليكم السلام. شلون اخوي؟ حبيبي قلبك، الله يخليك. عرف باسمك؟ ليش لا؟ سماح. حبيبي، على راسي. حبيبي، سلام راسك. اخويا، انت شخص من دولة الهند. اتشرف بك. استون بنتن. الله يسترك. المهم راح نسالك عليه اسئلة وهو هم يسالك اسئلة. ما بي okay؟ شيء. خوش. شو رايك بالافلام الهندية؟ والله افلام يعني كلش ممتعة وجميلة. صدق؟ جميلة حلوة. جدا، كلش حلو. في اشياء سلبية ولا لا؟ والله لا، ان شاء الله ماكو يعني ما يعني انت متابع الافلام الهندية. اي شيء قليل. He says good movies in India. Thank you father and mother. Thank you father and mother. قلت يا سالي قلت هذا. المهم يقول لك هسه راح اسالك سؤال اني وجاوبه له. ما بي شيء. يا ممثل متابع هندي؟ انا ميتاب. اميتاب، ممثل قديم. ممثل اسمه قديم. اميتاب، اميتاب باتشن، اميتاب باتشن. عندي. إيش سبب؟ يقول لك اميتاب مثل ابويا. ميتاب، والله ميتاب هو اكثر شيء متابع انا. حلو. ممثل رائع جدا. عندك يعني. عندك سؤال سياله؟ والله سؤال ما عندي يعني. ما عندك سؤال تسأله؟ طلب يسوي لك اياه، غني لك هندي. طيب، على وين اغني الهندي؟ اغنية هنديه مرتبه يعني. الله يسترك. قرستم عراقي India، غني لك اغنية هنديه بالعراقي. على وين، اتمنى هذا الشيء والله. عراقي song India. كويس. okay. عراقي هندي. عراقي هندي. عراقي هندي. الله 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 وياه. الله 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 وياه، okay. كويس. يلا كل شيء. عراقي هندي. عراقي هندي. الله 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 ويا قال قندريقا الله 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 ويا صف صف الله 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 ويا دريقستاني قال صفق يا معود، صفق يا صفق. اول عليك. لا والله. اول عليك حبيبي. حبيبي والله. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك اخوي؟ هلا حبيب قلبي. تعرف باسمك؟ محمد. محمد، على راس محمد. الله يسلمك حبيبي. بالاول قل لي، تبغى افلام؟ ايه طبعا. ايه ايه. تبغى افلام. ايه. احنا اليوم جايبين ممثل هندي صاعد. ايه. فاريد اسالك عن الافلام الهنديه ونسأله ونجاوبه على مود هو يجاوبك، عادي؟ ايه عادي. شو رايك بالافلام الهندية؟ والله يعني حلوة واكشن، يعني حلو بس فيها مبالغه شوي يعني. مبالغه، قصدك يعني كذب؟ ايه. I think it in liar movies. يقول لك بشكل عام هي كلها زينه، بس اكو بيها صح سيئه، بس هي هيك فكرهم، يعني هيك افكارهم. تحب توجه له سؤال؟ لا، ما عندي اي ما سؤال. عندك اي سؤال عن زين، ممثلك المفضل الهندي؟ الهندي؟ ممثلك المفضل. اميتاب باتشن. يجاوب اميتاب باتشن. اميتاب يقول لك اميتاب باتشن مثل ابوي. الله، حلو. تقول لك الله يخليه لك هو. الله يخليه لك. لك هو. الله يخليه لك. حبيبي، شلون بين كريدم بستنبلم؟ يطلب منك طلب، عادي؟ إيه، شلون عادي، بين عادي. كريدم؟ يريدك ترقص هندي او تغني هندي. غني هندي؟ إيه. والله ما اعرف لا اغني ولا ارقص. زين، يعني. انا اعطيك كلمتين تقول لي اياها بالهندي. ايه. چلو بايا. چلو بايا. مو هيك، مو چلو بايا، چلو بيا. چلو بيا. مو سبيت. ما اعرف هندي، والله ما اعرف. تعال تعال، چلو چلو چلو، بس تعال چلو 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 چلو، بس تعال. no بس بام not بايا، بيا. انت مو سبيته. ما اعرف غير، ما اعرف هندي. قلت لك بيا مو بايا، بايا يعني كلب. ايه، slow slow كمان، چلا stop. ما عاد يقول لي على ابوك لا ابوك. شنو السالفة؟ السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. شلونك اخوي؟ هلا غاتي. عرف باسمك؟ علي. علي، عشت اسامي علي. انت العاش حبيبي. أيوة. اليوم ويانا فنان هندي من الهند. احنا كل حلقة نجيب شخص من دولة بلي. ونسال الناس عليه. Okay، شو رايك بالافلام الهندية؟ والله الافلام حلوة الهنديه، يعني مدبلجاتها، مسلسلات والافلام كلش حلوة دبلجاتها والله. يعني حلوه. كلش حلوه. زين، انت دائماً تابع. يا ممثل تتابع؟ تابع شاريخان، تابع شاريخان، متابع يعني هو شاريخان. ايه. راح نسأله عليك وانت راح تسأله، ماشي؟ ماشي. استين كردم اولدم استان زندگي دنيتي شاروخان. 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 يقول لك شاروخان هو مثل ابوه يعني. إيه. من هالقد ما يحبه هو. ايه، يعني محبوب. عنده جمهور هو. مدرسه ومن كان برا هو كان يدرس عن افلام. هو عنده جمهور هواي يعني. ايه. معروف. هناك مثل كلش معروف. مشهور هناك معروف، عندهم، مو معروف، مثلنا إيه. هنا. Okay، زين، هو هنخليه هو يسالك سؤال ويطلب منك طلب، okay؟ Okay. استين كريدم اولدم بستام طلب and سؤال. يقول لك تعرف تمثل انت؟ يعني مثل ايش يعني؟ يعني مثلا تمثل هندي، ترقص، تغني. لا، يعني لا، ما يعني ما كنت حافظ، بس ناسين والله. يعني حافظ اغاني هنديه بس إيه والله. ناسيها. اي والله ناسيه. حتى لو مقطع صغير. ابد والله ما حافظ. ما في هندي يعني. زين، يقول لك شلون تعرف اني شلون اجي للعراق؟ صعوبات، ايش قد اقدم صعوبات؟ ايش قد اسوي صعوبات؟ لا صحيح، اي نعم. تحب تسأله شلون جيت؟ اي، احب اسير، يعني جيت انا اعرف يعني اكو اشخاص يطبون هنا، انا بس اعرف شلون، بس اذا اعرف هو شلون. كريستن بندم انت؟ احكي عراق، يقول انت شلون اجيت عراق؟ العراق اجيت. احنا طبعا كان عندنا فيلم هناك بالهاي، فضمن الفيلم انه انا يعني صارت اكشن هواي بوكسات، فمن قاعد اضرب شو درت طرت، يعني فد مرة لقيت نفسي بالعراق هنا، طرت طيارة واحده. بيكم هنا بس. طبعا مرد عليك. لا لا. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك اخوي؟ الحمد لله، الله يسلمك. عرف باسمك؟ رائد. رائد، على راسي، من وين؟ من بغداد، من الشعب. حبيبي، على راسي. الله يسلمك. احنا كل حلقة نستضيف شخص من غير دولة ونسالكم عنه ايش كم سؤال. ماشي، اليوم احنا استضافينا شخص هندي. فراح نسالك عن المسلسلات الهنديه، الافلام الهنديه. شنو رايك بيهن؟ ما اشوف مسلسلات هنديه ولا افلام هنديه. يعني سامع بيهن، شنو رايك بيهن؟ سامع بهن. إيه. ما تابعهن، كل واحدة راد لها 1000 حلقه، راد لها خلق. اقول اتباع عليها. زين، قدامنا هندي. شو تحب تساله؟ اسئلة يعني؟ اي سؤال ببالك، شو يعني؟ اقول لهم ليش تاكلون حار؟ يستاهل hot. يقول لك على مود الاكل الحار، هم من زمان ياكلوه ويقوي ابدانهم، جسمهم. يعني هم متعلمين عليه من زمان. جيد. السنجن برستم. اه زاد قصدي. احنا بناكل اكل حار يعني. بس مو مثل اكلهم. وكلها بهارات. كلها بهارات. السنن بهارات. اه. okay. تعرف تغني؟ لا. صدق؟ ابد؟ ابد. تحب يغني لك؟ خلي يغني. زين. You sing song. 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 چيري قصدي قصدي. عراقي song. عراقي song. يغني عراقي؟ يلا عراقي. چيري قصدي. يغني عراقي بطريقة هنديه. اي يعرف يغني عراقي بطريقة هنديه، بس بالبداية خلينا نسأله، ما حبيت تعرف شلون اجى العراق؟ هو مبين عليه عراقي مو هندي. لا، هندي. هو عراقي مو لا. هندي. مو هو الهنود عندك طبقات، يعني عندك هنود سمر، هنود حمر. مبين عراقي يا عمي. لا لا، مو عراقي. هذا مبين عراقي. صدق مو عراقي. الهنود طلق جنسيته؟ ها؟ طلق جنسيته؟ بين دراجة عمي. لا، مو دراجي، مو دراجي. اسد يشتري الدراج. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك اخوي؟ أهلا وسهلا بك، أمرك. تعرف باسمك؟ علي. علي؟ على راسي علي. من وين علي؟ من مدينة الصدر. حبيبي، على راسي، احسن تسلم ناس. راسك. احنا كل حلقة نستضيف شخص من دوله. أهلا اليوم وسهلا. مستضيفين شخص هندي من دوله الهند، فراح نسالك عن الافلام الهنديه، عن المسلسلات الهنديه، تتابعهن؟ قليل. يعني تحبهن مثلا؟ نوعا ما، مو يعني كلش. بين اشياء سلبية؟ طبعا. ايش مثل ايش؟ مثل الكذب الهواي. استنجردن اون ذا ميستن. اريد تعرف تغني هندي؟ لا، ما أعرف. زين، عراقي؟ ما أعرف الغناء. زين، تمثل؟ ولا كلهن. ترقص هندي؟ كلهن مو يعني. زين، تطلب لنا طلب؟ نسوي لك اياه؟ يرقص هندي. ترقص هندي؟ Dance India، dance India. الموسيقى. يحتاج موسيقى، يحتاج موسيقى، music. ما عندنا هندي. يقول لك ما اقدر ارقص على معزوفة. شغله معزوفه، استي معزوفه، لا. شغله معزوفه. إيه، هذا ان شاء الله. معزوفة. ديجي ديجي. المعزوفه، شنو المعزوفه؟ ديجي ديجي. سامبين معزوفه. چل چل. جيب جيب. هذا معزوفه. معزوفه India. هندي هندي اللي قال صار لي قدام سنيني. سيد، بس كلها كنت ترقص عيد ميلادي انا اليوم. يلا، معزوفه معزوفه. India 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 اللي قال. واحلى تحية للهند، India، يلا. تعالي قال تعالي قالوا قالوا ثاني قال لا لا قال تعالي قال تعالي قال لي okay. الا بالا، يلا يلا يلا. سلمت يا معلم، حتنقطع الساعة، عوفه. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك اخوي؟ حبيبي. تعرف باسمك؟ احمد. احمد، على راسي احمد. الله يخليك، سالم راسك. احنا عندنا يوميا حلقة نسوي، كل حلقة نستضيف شخص من دوله. اليوم استضافينا شخص هندي. Okay، انا نسالك اشياء عن الافلام الهنديه، المسلسلات الهنديه. فاعطيني شنو رايك بالافلام الهنديه؟ والله الافلام الهندية حلوه، بس الكذب هواي، يعني عالق طاخ ما طيح. يعني شو يا نسال يقول كذب. يا استن liar استن جريندن اون. شي. Liar liar، ال movies liar. لا لا، درجة ده سني قد استلا ولا. يقول لك الافلام الهندية مو كذب، هي فكرتها هيك يعني. شلون فكرته؟ يعني هي يعني هم عندهم من زمان هم هيك. ايه. إيه. بس عندهم مشاهد يعني عقليا ما مثل ايش يعني؟ يعني مثلا واحد طاير، واحد ياخذ سيارة يكضها بيده، شنو الفيلم؟ يلا، شو رأيك؟ شلون بركندن ده؟ اللي قال صدقني سني مدري قد استلا مين ما فهمت السادة بقول استاني. يقول لك احنا من قبل 100 سنة الدراما مالتهم هيك، يعني مو طاير، هي تسوي لك متعه بالمشاهده، يقول لك متعتها هيك، حتى لو كذب، بس هو فيلم يقول لك. اي، كل مجتمع له دراما خاصة فيه. يعني برايك انه الدراما العراقية احسن من الهندية؟ طبعا. ها. اي، بس ما في حلوات. عراقي زنم India. عندي شيء اللي هذا عراقي استان اللي قد إنديا. صار كاركي دستان لا بدي كرسم بدي غلطه ني بس بلا قدر. Okay، هسه شنو هو؟ راح نقول له ان انت تعرف تغني. إي. Okay، وخلينا نشوف شو يقول لك. شو اغني له بالهندي؟ لا، هسه بعد ما نعرف. يقول ال song انجندم. شي دي قال صار. Song. انا قست على قال شيء. يقول لك تعرف تغني هندي؟ لا. ما تعرف؟ ولا كلمة هنديه؟ ابد. صدق؟ بوتيتن. بتيتي. زين، تحب تخليه هو ترى يعرف يغني لك اغنية؟ غني. You sing song موال عراق موال. كان موال. بيسمى موال. خالد اغني لك قصدي. موال عادي؟ يلا. انا سياسة هذا قال صار. هو يعرف. لا، لا، لا.